يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إلى أين تذهب؟ أريد أن أذهب إلى الحمام. أنا أود أن أرشدك إلى بعض ما يتعلق بآداب دخول الحمام من حيث الشريعة والدين. وكيف ذاك يا أخ؟ آداب الدخول الحمام والشريعة بينهما بون شاسع وتضاد باهر، لأن الحمام محل النجاسات والأقدام، والشريعة مجمع المحاسن والخيرات. نعم، الدين ليس كما تزعم عبادة أن إقامة بعض الطاعات والعبادات فحسب، بل الدين دستور إلهي يضم جميع الجوانب الذي تمس حياة البشر. هذا وأكبر منه أنه ما من حادث يحدث أو نازل ينزل بالبشر إلى قيام الساعة إلا وله حل تشريعي أو تدبير قانوني في ديننا الحنيف. ما شاء الله، ما أحسن هذا الدين وأشمله. عفوا يا أخي، لو علمتني شيئا مما علمك الله. لا بأس، هذا من أسهل ما سألتني. انتبه وشد سمعك إلى ما أقول لك. إذا أردت أن تدخل الحمام فتدخل باليسرى وتقول عند الدخول: اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث، وتغلق باب الحمام كي لا يراك أحد، ثم تقضي حاجتك ولا تتكلم بشيء ريثما تقضي حاجتك، ثم تتطهر بالماء جيدا، ثم تخرج وتقول: الحمد لله الذي يذهب عني الأذى وعافاني. جزاك الله خيرا يا أخي، أرشدتني إلى ما كنت متغافلا عنه طوال حياتي. لو أردت يا أخي أن أتعلم من الدين ما أحتاج إليه في الحياة اليومية، فكيف لي ذلك؟ الطريق الأخصر لذلك أن تقصد مدرسة دينية والتحق بها، أو طالع دروسا مخصوصة بالشكل المقاطع عبر واتساب أو يوتيوب أو فيسبوك. أسهل من هذا أن تختار مدرسة بيت العلم. جزاكم